جماعة كيفكم؟ ان شاء الله بخير. في انور بدي احكي لكم شغله، صدمنا كثير يا جماعة. تفضل انور. يا جماعة كنا عم نلعب مع البنات، قام دفشنانا على المسبح، عم طلعوا الصح، طلعوا المكياج، لكل المكياج جينا عند ياي طلعوا بودرة الخدود. يا عفو الله، طلعوا هون ما فوق هنيك. ياي ايش كان اسمه هذا؟ اكسبلور، اكسبلور هاي الايلاينر، ايلاينر. ايه يا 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 الله لا يطعمنا هيك وحده يا جماعة. ايش رايك يا رب؟ ما بدنا وحده. يلا bye. يا بيحكوا لي الفريق انه فتحوا قناة جديدة، صح ولا لا ابو محمود؟ صح صح، بس وينها؟ وعم بيحكوا علي. شو تركوك؟ ما بعرف تركوني يا زلمة. بتعرف شغله؟ ايه؟ ما اخذوني معهم. نعم اسكت لك انت، اسكت اسكت، ارفعوا الشاشة شوفوا الفيديو. يا جماعة خلينا نحكي بقى يعني جدية شوي مشان القناة اللي فتحوها الفريق، هاي رح تكون لكل الفريق ومن ضمنهم انا ومحمد وانور والكل يعني، بس قناتي رح يتم التنزيل فيها الثلاثاء والسبت. ايه؟ شو اللي قناة الفريق عندك؟ نشرتها اخوي. قناتنا. لا ما زعلت، لا ما زعلت قناتنا. مهم يا جماعة، بس قناتي رح يتم فيها التنزيل ثلاثاء والسبت، اما قناة الفريق فبتشوفوا بفيديو الفريق ايمتى رح ينزل وكذا وهيك. وطبعا يا جماعة الخير في خبر مو حلو، فتحنا قناة جديدة بعيدا عن نور، روحوا ارفعوا الشاشة وكلياتكم واشتركوا فيها. فأنا كنت ما بدي يعني توصل المواصيل لهالدرجة، بس ربنا سبحانه. اجوا جحكن. يلا. ترى لسه عم بصير شعري بالنص، ها لا حدا يحكي. اليوم بسوي اكل مع رشا تشيك، واليوم bonsoir. Bonsoir. الساعة قديش هلا؟ الساعة 12 12. يلا والله يا جماعة ما بيجيني نوم، لأنه نفوت الساعة 6 المساء، فكيف بدك يعني؟ أنا مع إني بكرة عندي ألف شغلة، عندي نادي، عندي تصوير القناة الثانية، عندي ألف شغلة. طب نعمل شيء، تعالوا نعمل شيء، تحدوني شيء أو كتبوا لي شيء وأنا أكمله، أو حذروني تحذير وأنا أقوله، أو احكوا لي نكتة أو أي شيء. مهم فعاليات ألف. بكرة عندي شغل. ونور وجه الذي توأمان. بس انت تتجوزي يا معنسة. ثلاث مقادير، شوية من الجلادين وشوي من الجلادين، وآخر واحدة وأهم واحدة شوي من الجلادين. بس انت ما تطلعوا لي ترند. Okay. الرقيقة كالخط.